خلاص يا عم بقى، قلت لك اسف. انت حيوان. خلاص بقى. تاريخ غبي غبي. انا قلت لك ما تقوليش يا كوثر، انا بتعصب وما احسش بنفسي. كنت ممكن تقول لي حاجه زيها، مش تعمل كده يا غبي. طب خلاص بقى عشان تبتدي تتعصب تاني. انت عايز تضربني تاني؟ لا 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 يا عم، خلاص مش هضرب. خلاص بقى خلاص. يا رب اموت عشان مش عارف عشان ايه. لا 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 يا حبيبي، خلاص خلاص يا حبيبي. لا حيوان. طب انا بقى هطلع مسكك في ايدي زي كرة الشراب، ولما اخلص وخلي كل الناس تتفرج عليك. حرام عليك، هتعمل كده ليه؟ هتعمل كده ليه؟ حبيبي الله.